وببلش نهارنا جديد بحلقة جديدة بترويقة غير شكل. ما نقوش تصاج الساعة 7 الصبح. ايه لا، هي أول مرة ب7 سنين بنبلش بعد الظهر، لأنه أنا مأخر شوي كتير، لأنه كنا عنا حلقة كتير طويلة على MTV وناطريني من الساعة 8 الصبح. بيستقبلني ما بيستقبلني هيدا نشوف. هلا اهلا وسهلا فيك بالمتان مش بجديد. بجديدة في واحد من أهم فران لبنان اسمه أبو داوود، وهيدا داوود والقعدة عنده هالمرة مش بالفرن بس بالضيعة. خلينا نبلش دغري هيك على السريع ونفوت بهيدا الأجواء اللي كتير حلوة. واحد إجمالا بيطلع على بيت الدين، بيطلع على دير القمر، واليوم كل المتن ما في مثل هاي الساحة. ونحن وين؟ نحن اول شيء بساحه الامراء. المتان هي فيك تقول مركز الاماره اللمعيين بالمتن. هي 5 قصور حوالي المتان، وهيدا القصر البلدي اللي كان كمان قصر من الاسر اللمعيين، في بقلبه متحف مفتوح مجانا لكل الناس، فيكم تعرفوا فيه على تاريخ كثير كبير للرسامين والنحاتين. هذا القصر من القصرات اللي السياحه اخذ فكره كثير كبيره عنه، نازل على جدول السياحه يلي هو هلا معمول مطعم. وبدي اتمنى فيكم نبلش من قلب المطعم. جو يعني نهار بعتقد بيخلص الساعة 11 بالليل، بنبلش بغدا وبعدين بنفوت تفصيل حجرة حجرة. بعتقد المتين رح يكون نهار اخوة. ال 1610 معمر. أنا بدي أقول إنها أول مرة بشوف حدا محضر حلقة هالقد، صفحة 2 3 4 5 كلهم بالعربي، هول كلهم بدك تقرا لي اياهم. هيدا المكان الاماكن اللي بدنا نروح. هو الكل هودي شعفي من المتان. هو بدهم 3 أيام. حبيبي انت رح تبلش اليوم، مش رح خلصك، خليك تخلص قبل الجمعه. ناوي عليك. نشكر استاذ نعيم بارود الله يرحمه، استاذنا الكبير يلي هو عامل دراسه كثير كبيره عن المتان، محضر كان شغله صغيره عن المتان، رح اخبركم اياها. المتان هي بالمتن الشمالي على مسافه 30 كيلومتر من بيروت، ترتفع عن سطح البحر حوالي 1050 متر اول الضيعه لل 1600 متر الزعرور. هو زعرور جبل من المتان. المتان توقع على هضبه صخريه، الهضبه الصخريه والهضبات اللي حواليها تجعلها من المناطق المنيحه للي عندهم ربو، يلي هي بتصير سياحه طبيه. يعني اذا بده حدا يرتاح نفسيا بيجي على المتان. هاي المتان ضيعتكم، هاي المتان لكل الناس، واهلا وسهلا فيكم بالمتان. مطعم خير الله خصوصي. انت كثير قوي، تطلع حلقه كثير سبيسيال يعني. هي دايما انا بريمير صاروا 350 حلقه اول مره. انا بالنسبه لي بعتبر انه باخذ بركه من خي انطوني توزع للناس، ياخذ منك انا شافي توزع عليهم كلهم. قبل منك طول عمرك حبيبي. واو، 5 توب. بلشين هيك روعه، ريستوران بياخد العقل، صار له اكثر من 100 سنه، هون اصحابه عايشين هون ثاني طابق. مطعم خير الله، اللقمه رائعه، الحمص توب، اللحمه ولا قدره، كريم فك رقبته واكيد واكيد رجع رعايته. بيتنا للسكن كان، وانا خلقان هون، ومثل ما بيي وعمي وكلهم ربينا هون. نحن بنملك هالبيت من سنه 1905 لمن جدو لبيي اشتراه مباشره من الامير قبلنا باللعب. قديش هو برا بتفوت لهون برود كانه الاي سي داير. عرض الحيط تقريبا شي 75 سم، الخشب القديم، الحجر، اسمه 200 جيست هاوس. فاهم شغله توصل على 200 فيكم تعملوا سياحه وفيكم تناموا هون. نايس. هيدا البيوت كانوا لأمراء آل أبي اللمع، يعني اللي حكموا من أواخر القرن ال17 لبدايات القرن العشرين. حكموا هالمنطقة منطقتين، المتن الشمالي اللي نحن هون، والمتن الجنوبي يعني مطرح حمانة فلوغة المنطقة هاي. كان حكمهم ببلش باللمتين، اللمتين كانت العاصمة.
فيني اسالك ليش نقوا ال 200؟ لانه رابطه بين المتنين. هن 3 فروع، مراد وفارس وقائد باي. المرادية هن الحاكمين كانوا هون بالمتين، فارس كانوا صوب بس كنت بكفاية وهديك الأرض. قائد باي صوب فلوغة. هذا اتخذ من 1922 يعني بشو التخوت اللي شفناهم بفرساي احسن من هول، وحتى الكنبيات من 1922. برود هون مش معقول البرود، وبعده مثل ايام زمان التبن اسمعوا كل سورام لطبن فاضي من جوا. حافظ على البيت مثل ما هو. خيي مروان اكل دجاج وتوم. خليك بعيد عنه هلا كورونا. واحد بيوصل على المروج نعم. تحت الطريق ال 200. نحن طلعنا على اقصى الزعرور. لا لحظه انت وطالع من المروج على يمينك فوق طريق ال 200 على شمالك المروج، اوكي توصل على محل على راس الطلعه تخلص المروج هون. نحن بالزعرور وبعدها اسمها 200. اكيد عم الأمطار تحكي على الأراضي. 70 مليون متر مربع، 70 مليون متر مربع يعني 70 تقريبا، يعني هي ممكن 85 يعني. ال 200 فيها كل طوائف لبنان، هي نسخه مصغره عن لبنان. بس ليش صفت سيارتي هون مكفين معك؟ الاستاذ مارون رائع سحبت معه يعني على التراب كثير، على طريق تراب سبقنا ب10 دقائق، فهلا وقف على جنب قال لي تضيعوا لنا وقتنا، يلا صف اطلع معي وخلصنا. هاي طريق بيتي، طريق وصل. شوف من تاني ميل بسكنتا، هاي بسكنتا بوجنا دغري، وتحت وادي ولا اروع من هيك، والصخور والقناطر. هاي المغاره اسمها مغاره سيف الدوله. شو حلو. شايف هاي المغاره اللي هونيك، هيدي فيها نحل ليوم النحل، العسل اللي بينزل على الصخور منها هيدي. عم تخبرنا عن نواويس مثل تبع جبال مثل تبع سور؟ اكيد، اذا طوله 4-5 امتار بعرض مترين عليه غطا هرم صخر. كيف وصلوا لهون بالطبيعه؟ هلا كان لك شغله بالاساس، هاي النواويس اللي هون هي مملكه، مطرح ما في هاي كميه من هاي النواويس يعني كان في مملكه هون. الاسامي اللي موجوده هيدي الخرايق وهيدي القلعه وهذا المنبوخ، يعني هاي المنطقه الجيوش اللي كانت تنكسر على نهر الكلب كانت تطلع بهاي الوادي، توصل لحدية هون في نبوعه مي، يستوطنوا هون يهربوا. اللي الجيش المكسور ياخد معه ذهبياته ويطلع بالوادي، اللي يتكبشوا فيه يقتلوه بالوادي. قد ما فيها قتلوا فيها ناس سموها وادي الجماجم، بس اللي يزمط يطلع على هاي المنطقه. انت بتتذكرهم انت وصغير كنتوا تلعبوا كنتوا تشوفوا فيهم انت اللي اعدام؟ اكيد كان في شي 40 ناقوس هون، واللي منزاح الغطا عنه لانه الغطا بدك ونش ليشيله. شو هالسيارة اسم الله كيف طلع هالطلعة؟ اطلع يا خيال. هي القديم يا صديقي، جديدك ما بدوم. كيف؟ طلع دسيام؟ حلو. وين صرنا بالزعرور. مشروع الزعرور بعتقد الكل بيعرفه، بيستات سكي او هيدا اللي كثير حلو، هو بأراضي 200.
قديش فيها اشياء حلوه وقديش كبيره. المتين بتقطعوا فيها انتوا رايحين، انتوا قاطعين من المروج نازلين صوب حمانه، وبتوصل على محل في ساحه كتير كبيره، بتحسوا حالكم بقصر بيت الدين. بس كمان انه يكون الزعرور فيها، انكم تكونوا ماشيين بالحرش وتشوفوا قلعه صخور، انكم تشوفوا نواويس كتير كبار، غير اكيد المطعم اللي اكله طيب وهالناس اللي بتعقد وبتحب هالقد ضيعتها. واو، يعني بلشنا من الساعه 3 صارت الساعه 6، مثل كانه مقضى النهار كله سوا. واضح انه مشغول كتير، الشقفة حد التانية محفورين حفر ومركبين تركيبة غير شكل، ما انه مثل حجر بعلبك، مثل حجر فقرة اكتر شوي. هذا الحجر الازرق يلي بنشوفه وين ما كان عنا بكسروان وبالمتن، مستوفين سطر فوق الحد التاني. مسيقة. مسيقة اسمها. ايه، هاي ارض جدودنا. ونحن عم نرجع نحيي هالذكرى الحلوة. هذا كان معبد روماني. معبد مش تل يعني. هي قلعة. أهميتها إنه بتشرق الشمس فيها وبتغيب فيها. Jeddah est un projet que j'ai créé en 2018 parce que c'est la maison de mes arrière-grands-parents qui avait été restaurée par mon père avant qu'il décède en 2017. Et donc c'est un centre social pour le village. On a une boutique qui vend de la monnaie, on a des activités pour les jeunes, on a 2 chambres d'hôtes en haut. Donc c'est un projet qui me tient à cœur pour donner un peu de vie au village. ريس، انا صار لي كثير زمان مصور، صار لي اكثر من 5 سنين، وانا مستحي من حالي كيف ما جيت لعندكم قبل. هالضيعه العريقه المهمه يلي يمكن الوحيده بالمتن وبهالمنطقه كلها سوا اللي فيها القصور العظيمه، واليوم اكتشفت قلعه فوق من اكثر من 2000 سنه، يعني شو بدي اقول لك، انا مستحي، بس خبرنا عن هالضيعه. في شك انه المتين ضيعه تاريخيه وعريقه، والمتين ماضيها بيرجع لاكثر من 2000 سنه لورا، يعني فيها معالم أثرية بترجع لعهد الرومان والعهد البيزنطيين. وكمان بالتاريخ الحديث المتين كان فيها الأمراء اللمعيين وتركوا وراهم قصور وتركوا وراهم معالم أثرية تاريخية كتير مهمة. المتين بتستاهل إنه الواحد يجي يتعرف عليها، يتعرف على أهلها، ويشوف الضيعة الحلوة بأهلها وبحجارها وبتاريخها وبنطاقها الواسع. يعني هالضيعة الواسعة هيدي أتمنى واسعة بتشمل كل شيء، يعني بتشمل من طبيعة للبيوت للمعاصر العنب لمعامل الحرير اللي بنسميهم تدخينات، بتشمل كثير اشياء. بتستاهل انكم تجوا على المتين مش مرة واثنين وثلاثة وأربعة. رح نعتبر هذه الحلقة ابيتايزر، لأنه رح يكون في حلقة ثانية على نهار أطول ويمكن ويكند. هون هيدي اساسا سرايا المتين. سرايا المتين فيها بابين، الباب الاول يلي كان بفوت الامير يلي هو قائد الحرس، مشان هيك بتشوفه واطي، وفوق منه المشنقه واسدين بدلوا على رمز الحكم.
وفوق منه هيدي الكتابة هي اللي بتدل على تاريخ بناء هذا السراي. هيدا من هون لهونيك هو سرايا لمتان بالذات. كثير عالم نطلع فيه، بس قديش صعب يتركب. ما بيتركب إلا وهيدا نادر جدا بلبنان كله وببناء الأقبية. كثير صعب ومن يتركب. هون بيوقف الأمير قائد الفرسان هون، بوقف قدامه الفرسان العاديين بيوقفوا فوق، حتى السقف له معنى، بيوقفوا فوق سقف عقد أبوه وهو واقف فوق سقف عقد مصالب. مشان هيك طلعت نص نص. حلو كثير. هيدا معامل الحرير يلي تعمرت بزمن المتصرفين. من أقدم المعامل الحرير، من أقدم فيك تقول العمارة الموجودة بلبنان. بعد في هذا جزء من الأثارات اللي باقيين منها. هي كانت كتير كبيرة، تشغل كل ولاد الضيعة بالحرير. فيني اقول نص نهار، تما اقول نهار كامل، 5 ساعات ونص اكيد ما بقدوا تفرجيكم هالضيعة العظيمة. ضيعة عريقة عظيمة، بيوت قديمة، عدة حضارات، حتى في قلعة من 2000 سنة. أنا مستحمل حالي إنه بعد ما صورت لكم إياها قبل، ضروري المتان على الطريق ما بدها شيء. أنتوا طالعين من بكفية على طريق زحلة ترشيش، بتروح على اليمين بتوصلوا بتفوتوا على قلب المتان باتجاه حمانة. الساحة بتقدي، الشجر بقده، كمية الكنايس، التعايش المشترك، بيوت القديمة، روعة. رح خلص مع داوود ناطرني دا يخبرنا عن هالضيعة اللي هو بحبها كتير، اللي هو عزمنا لهون تعرفنا عليها، ويشوف شو بده يخبرنا عنها، ووعدنا انه يرجع يحضرنا نهار كامل تفرجيكم اكثر منا وما كون ظلمت حدا. يا ليتس جو. متان، في مثل بيقول اللي ما بيجهلك بيعرفك، بس اللي ما بيجهل هيدي المدينة أو هيدي الضيعة هالعظمة يعني قديش مضيع حاله. هو المثل بيقول اللي ما بيعرفك بيجهلك، واللي بيعرفك بيتعرف على اشياء كتير. أنا بالنسبة لإلي بدي أتشكرك كتير لإلك ولكريم على هاللفتة الحلوة اللي أعطيتونا إياها، واللي سمحتونا فيها بهالأيام الصعبة، بهالأيام المظلمة، بهالأيام اللي كل العالم رايح على اليأس. حطيتوا لنا بسمة على وجهنا، حطيتوا لنا ريحة أمل، حتى ضويتوا لنا شمعة بليل ما بنعرف أي ساعة بيخلص. اعطيتونا أمل إنه لبنان لا لازم يرجع يقوم مثل طائر فينيق. أنا اليوم مع كل اللي بحبوك بالمتان، وأكيد اللي حيحبوك أكتر الناس اللي حيتعرفوا عليك أكتر، ولا موعد تاني معك لأنه ما شبعنا منك، ولأنه ما أعطينا المتان بعد حقها، والمتان تستاهل منا أكتر من هيك، ولأنك أنت صرت شقفة من هاي المتان يلي أنا بعتبرك شقفة مني وأنا شقفة من هالضيعة، فأصح أنك أنت شقفة من المتان. على الأكيد حطينا نور الأمل بكتير نفوس كانت فقدت الأمل بهالبلد. هذا البلد بلدنا، هالضيعة ضيعتنا وضيعتكم، هاي التراب ترابنا، هيدي فيها 150 ألف شهيد. هاي البلد فيها دماء زكية كتير ماتت تضل هذا البلد، حرام نوصلوا لهون. بتأمل من كتير ناس سمعوني هلأني يرجعوا يطلعوا شوي بضميرهم، يرجعوا شوي لذاتهم، لنفسهم، لشعورهم، لأحساسهم، لأولادهم، للي عم فكروا بمستقبلهم. حرام ندمر بلدنا بهي الطريقة، حرام نحن ننزع شجرتنا، ترابنا، حجارتنا، تاريخنا اللي ما بين نفسها، حجار الشحار اللي جمعوه من هون تعملوا فيهم كيسة، تعملوا فيهم بيوت. نحن نلفي راسنا، مش راسنا يلي انه بتحطه هاي مكان بتحطه بتلتقي، بتحط راسك وبتنام، بس راسك الآمن بيكون بالمطرح الآمن، وجذورك بضيعة آمنة، ببلد آمن، بناس بتحب بعضها،
بناس بتآمن ببعضها وبتآمن انه هذا البلد رح يرجع ينهض. بتمنى كل خير إلنا وإلكم.